Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم عزيزي وراكم فيديو جديد او درس جديد من دروس تعلم اللغه الفرنسيه. ان شاء الله اليوم غادي نشوفوا واحد الدرس اللي هو زوين. غادي نشوفوا ان شاء الله بعض التعابير او بعض الكلمات والجمل اللي تنستعملوهم في اللغه الفرنسيه اللي ضروري خصك تكون تعرفهم. الا كنتي تتعلم اللغه الفرنسيه وما كنتيش تعرفهم الوغ راك ما تتعرف والو كيف تنقول. تبقى خصك ضروري تكون تعرفهم. بطبيعه الحال ما غاديش ندير كلشي حيت ما غاديش ياخذني الوقت وغادي يجي لا فيديو طويل، مي غادي ندير بعض منهم وإلا عجبكم زيدكم ان شاء الله بعض لوحدين. بالنسبه للناس اللي مهتمين انهم يقراو معايا كاينه واحد لا فورماسيون دابا انا نخليكم مع لا فيديو ديالها. لا فيديو ان شاء الله غادي يكون انونس ديال لا فورماسيون اللي غادي تكون ديرون هاد لو موا ديال نوفمبر. لا فورماسيون اللي غادي تكون ان شاء الله ولا الدوره اللي غادي تكون هي دوره مكثفه، يعني حصه كل نهار 2 3 4 5 والجمعه، يعني هذوك الحوايج اللي غادي تمشي تعلمهم في واحد 6 شهور ولا 7 شهور ولا 5 شهور تقدر تعلمهم غير في شهر واحد معايا، وتنضمن لك انا غادي تعلمهم الا تبعتي الدروس تبعتي لي كونساي اللي تنقول لك. تيكونوا عندنا كيف قلنا تنقراو لا كومونيكاسيون، تنتعلموا اوسي لا كونجيغيزون الغرامير اي اوسي واحد البارتي ديال ليكريتور باش تعلم هادشي كله في شهر واحد. بالنسبه لهاد الفورماسيون غادي تكون المستوى المبتدئ نيفو A1 A2. الثمن ديال هاد الدوره هذه اللي فيها 5 ديال الحصصات في السيمانه وهي مكتفه غير 300 درهم، يعني فاطمه تمشي تخسر فلوس كتبدا تضيع بزاف ديال الوقت ومده طويله وانت باغي تتعلم وربما ما غاديش تتعلم. تنوعدك ان في شهر واحد غادي تتعلم بزاف ديال الحوايج اللي غادي يفيدوك ان شاء الله او نيفو ديال لا لونغ فرونسيز. اللي كنتي مهتم حاول تصيفط لي ميساج في واتساب، الله يخليكم لي زابيل ما تنجاوبش عليهم حتى تيعيطوا بزاف ديال الناس. اتفقنا؟ ميساج في واتساب قول لي راه جو سوي انتريسي، راه غادي نجاوبك غير على حسب تيكونوا بزاف ديال لي ميساج غادي نجاوبك وغادي نصيفط لك لي زانفورماسيون دانسكريبسيون وسير تسجل حجز المقعد ديالك من الاوائل. حرات راه اين فوا تنوصلوا لواحد العدد تنحبسوا، حيت ما يمكنش غادي نقبلوا كلشي. اتفقنا؟ يعني اين فوا تنوصلوا لواحد العدد تنحبسوا. والناس اللي ديجا صيفطوا لي ميساج ولقاو بان ديجا بديت تنعتذر لكم مره اخرى، مي هي الفرصه هذه. الا كنتو شفتوا دابا شفتوا هاد لا فيديو ديالي صيفطوا لي ميساج قولوا لي راه جو سوي انتريسي باش نصيفطكم لي كوردوني ولا لي زانفورماسيون ديسكريبسيون وتبداو معنا ان شاء الله في الشهر الجاي وتستافدوا كيف ما استافدوا الاصدقاء. دابا ان شاء الله غادي نكملوا الدرس ديالنا اللي هو ديال اليوم. اتفقنا؟ ركزوا معايا راه السر. كيف قلت لكم غادي نشوفوا بعض التعابير او بعض الكلمات اللي تنستعملوهم لا محاله ضروري خصك تكون تعرفهم باش تقدر تقول بانك تفهم واحد المستوى معين من اللغه الفرنسيه. غادي نبداو باول اكسبريسيون اللي تنستعملوه اللي هو عقلوا معايا اون ايفي. اون ايفي هو في الواقع ولا في الحقيقه. تبقى اون ايفي تنقولوا تنبداو به وتنكملوا على الخاص ديالنا. اون ايفي تكون تسمعوه بزاف، عقلوا على راسكم السر. كاين اون ايفي وكاين اوفي. تبقى عقلوا على راسكم السر، راه كاين بيناتهم الفرق. مي اون ايفي تنستعملو فاش بغينا نقولوا في الواقع. تبقى حاولوا تعقلوا على راسكم السر. كاين واحد ليكسبرسيون اخر تنستعملوه خصك مادام انت تتعلم اللغه الفرنسيه خصك تكون تعرفوا اللي هو دو توت فاسون. دو توت فاسون، دو توت فاسون في جميع الاحوال. دو توت فاسون في جميع الاحوال. اتفقنا؟ تنقولوا دو توت فاسون في جميع الاحوال. هذا خصك تكون تعرفوا. شوف فاش تسمعوا قال دو توت فاسون يعني قال لك بصفه عامه ولا في جميع الاحوال. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ عقلوا على راسكم السر. كاين تعبير اخر مثلا تنقولوا با دو كوا. هذا بزاف الناس ما تيفهموش با دو كوا. با دو كوا parmi les expressions اللي تنستعملوه فاش نردوا على شي واحد قالنا ميرسي. قالنا ميرسي كاينين بزاف ديال لي زيكسبريسيون. كاين مثلا جو زون بري، جو طون بري، كاين دو ريان، كاينين بزاف. مي دو ريان تنستعملوش نورمالمون قليل، مي كاين هاد ليكسبريسيون اللي تا هو زوين تقولوا با دو كوا. با دو كوا ولا با دو كوا. فهمنا؟ با دو كوا. تبقى تتمنى الفكره تكون واضحه. يعني فوقاش تنستعملوه بحال تنقولوا باش واحد قال لك شكرا تتقول له لا داعي، زعما لا داعي انك تقول لي شكرا، ما بحال ماشي شي حاجه. فهمتوا؟ با دو كوا ولا با دو كوا. اتفقنا؟ عقلوا على راسكم السر. كاين اوسي واحد المصطلح اخر تنستعملوه مثلا تنقولوا عقلوا تا ريزون. تا ريزون، تا ريزون لا تو ا ريزون. في الكتابه تنقولوا تو ا ريزون، مي في الشفوي في لا كومونيكاسيون شي حروف ما تنطقوش نقولوا تا ريزون. تا ريزون عندك الحق، عندك الحق. تا ريزون اوسي تنقولوا تا تور يعني تو ا تور، انت مخطئ. اتفقنا؟ ولا تنقولوا فوز افي تور انتم مخطئون. مي دابا حنا خليونا هنا تا ريزون يعني عندك الحق، عندك الحق. فنقولوا تو ا ريزون تنقولوا تا ريزون. اتفقنا؟ عقلوا لي راسكم السر. الوغ اون ايفي دو توت فاسون با دو كوا ولا با دو كوا تا ريزون. عندنا اوسي كوا
كوا نوف كوا نوف كوا نوف كوا نوف هي شنو الجديد شنو الجديد. انا فاش نقول لك كاسكو تو راكونت كاسكو تو راكونت يعني شنو تتعاود شنو تتعاود. كوا نوف تقريبا بحالها شنو الجديد ديالك شنو الجديد كوا نوف كوا نوف. اتفقنا. الوغ كيف قلت لكم راه سو سون دي زيكسبرسيون خصك تكون تعرفهم الا كنتي تقول انا تنتعلم اللغه الفرنسيه. مهمين كاين فيهم اللي غادي تكونوا عارفينهم كاين اللي ما غاديش تكونوا عارفينهم مي خصكم تعرفوهم. اتفقنا. عندي عندي مثلا فاش نقولوا تنقول لك اس في بي هذه لابريفياسيون ديال ليكسبرسيون سيل فو بلاي سيل فو بلاي سيل فو بلاي. فانا نكتبها لكم باش هي تعقلوا ليها. هذه المعنى ديالها نكتبها بالاسود هي سيل فو بلاي سيل فو بلاي من فضلك من فضلك ولا من فضلكم. شي واحد قريب لك تقول له سيل تو بلاي سيل تو بلاي تقولي سيل هنا تو بلاي s'il vous plaît ou bien s'il te plaît s'il te plaît من فضلك او من فضلكم s'il te plaît. عقلوا ليها يا اما تنقولوا اس في بي او بيان اس تي بي. اتفقنا. s'il te plaît ou bien s'il vous plaît. عقلوا ليها حيت مهمه هي بزاف وتنستعملوها. تنتمنى ان هاد الكلمات تكونوا تتعرفوا فيهم شي وحدين واللي ما تتعرفوهمش هذه هي لوكازيون انك تعرفهم. اتفقنا. مثلا عندي اوسي تعبير اخر تنقول لك tout à fait tout à fait tout à fait ou bien tout à fait raison tout à fait عندك الحق عندك الحق. ولا بحال شويه تقولوا انا متفق معك tout à fait ou bien tout à fait raison عندك الحق. اتفقنا. tout à fait tout à fait. عقلوا الى راسكم السر tout à fait tout à fait. اخر تستعملوا مثلا استعمال اخر مثلا تنقول لك je suis sûr je suis sûr أنا متأكد. بعد مرة تنقول لك je suis sûr et certain أنا متأكد يقينا je suis sûr أنا متأكد. عقلوا عليها je suis sûr عقلوا عليها راسكم السر. وبعد مرة تنستعملوا je suis sûr et certain أنا متأكد يقينا أنا متأكد يقينا. عقلوا راسكم السر. الوغ نعاودوهم غير باش تعقلوا. اون ايفي هي في الواقع دو توت فاسون في جميع الاحوال با دو كوا هي بحال شكر على واجب تا غيزون او بيان كوا نوف تا غيزون انت محق ولا عندك الصح كوا نوف اش تتعاود بحال كيسكو تي راكونت. تلقنا عندي سيل فو بلاي او بيان سيل تو بلاي هي باش تنقولوا من فضلك ولا من فضلكم. عندنا تو افي عند بحال قريبه لاحظتوا قريبه تا غيزون. ولكن تو طافي فاش نهضروا على شي سوجي بصفه عامه تنهضروا على موضوع هذا تا غيزون تنهضر على داك الشخص تيقول شي حاجه تنقولوا تا غيزون. فهمتوا ولا فهمتوش؟ تو طافي بصفه عامه تيكون عندنا واحد السوجي. جو سوي سور اي سيرتان باغ اكزومبل هنا تنقول لك انا متاكد شي حاجه انا متاكد منها. تنتمنى ان الفكره تكون بانتكم. نزيدكم باغ اكزومبل عندنا دوز اكسبريسيون خصك ضروري تكون عارفهم. مثلا هذه راه جو سوي هذه راه اي. اتفقنا. عندنا دوط اكسبريسيون اللي خصك تكون عارفهم. فاش تسمع شي واحد فرنساوي شي واحد فرونسي تيدوي اون فرونسي ولا شي واحد من الناس اللي فرانكوفون تيدوي اون فرونسي تيدوي بارفوا تيحاول ينطق شي حوايج انت عمرك سمعتيهم. مثلا نعطيكم اكزومبل. مثلا تيقول يقول لك شوي سور ما يقول لك جو سوي سور يقول لك شوي سور. عقلوا عليها راه فاش يدويو هما تيبداو يصيفطوا الحروف و تيلصقوا حاجه مع هذا تيقول لك شوي سور شوي هي جو سوي. عقلوا عليها راكم ساهل شوي هي جو سوي. تبقنا حاولوا تعقلوا عليها باش ان شاء الله ما تلفوش فاش تسمعها غتفهموا بان راه قال جو سوي. بحال هنايا فاطمه تيقول لك تيا تيقول لك تا تبقنا تيقول لك تا غيزون ما يقولكش تيا غيزون. تنتمنى الفكره تكون واضحه غير باش ما تلفوش. وسي كاين او نيفو ديال فاش نبغيو نفيو شي حاجه باش نبغيو نفيو شي حاجه باغ اكزومبل نحاول نكتب لكم عاوتاني وحدين اخرين. مثلا فاش نبغيو نفيو شي حاجه مثلا بغيت نقول لك انا لست متاكد نقول لك جو نو سوي با سور. العكس ديال هادي جو سوي سور نقول لك جو نو سوي با سور جو نو سوي با سور انا لست متاكد جو نو سوي با سور. مي او نيفو ديال لا كومونيكاسيون اورال تنقولوا شوي با سور
شوي حيت قلت لكم هذه تتقرا شوي. نو ما تتنطقش، تنقول لك شوي با سيغ، شوي با سيغ، جو نو سوي با سيغ. توقنا شوي با سيغ. اي اوسي عندي مثلا بغيت نقول لك انا لا اعرف، تنقول لك جو نو سي با، تنقول لك جو سي با، جو سي با، جو سي با. اتفقنا؟ ما تنطقش هذيك نو. نتمنى الفكره تكون واضحه غير باش تفهموا، باش حتى سمعتوا شي واحد فرنساوي تيدوي باللغه ولا شي واحد فرانكوفون تيدوي باللغه سيرتو او نيفو ديال لا كومونيكاسيون اورال تيحاولوا يسرطوا بعض الحروف تيسرطوا. مرة ديجا عندي واحد لا فيديو هضرت على هاد الحوايج هادو، مي دابا جات الفرصه انني قلتهم لكم غير باش تعرفوا. اتفقنا؟ حاولت ما نطولش عليكم بزاف ديال التعابير، راه كاينين بزاف ديال التعابير، حاولت ما نطولش تقريبا 10 ديال عندكم ما بغيتش نفوتهم، غير هكا ان شاء الله باش ما تلفوا ما والو. مي راه كاينين بزاف ديال لي زيكسبرسيون اللي تنستعملوا في حياتنا اليوميه بشكل مستمر. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ نزيدكم واحد الوحده اللي تنستعملوها غير باش تعرفوا حتى هي. مثلا تنقول لك ابيانتو، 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 لا ابيانتو، بون عفوا ابيانتو، ابيانتو. ابيانتو هي عقل، تنقول لك يا اما اتري بيانتو ولا ابيانتو، اتري بيانتو ولا ابيانتو. شنو هي مثلا تكون تتهضر مع شي واحد تقول له الو الي اوفوار يا اتري بيانتو، يلا بسلامه واراك قريبا. بيانتو هي قريب. تلقاو بعض المرات في شي فيلم تيديروا البيبليسيتي ديالو مثلا في شي شان مثلا سوا في لا تيليفزيون او بيان سيرتو في لا تيليفزيون لي شان اللي تيكونوا تيليفزي. الوغ حتى شنو تلقى داروا واحد البرومو ديال هذاك لو فيلم، يعني داروا واحد البروموسيون واحد الاشهار ديال هذاك ولا بوبليكاسيون ديال هذاك لو فيلم، اي ابخي ما داروش مثلا لا دات وقتاش غادي يبدا، غير كتب لك بيانتو هي قريبا، قريبا بحال بروشانمون. بروشانمون كاين اللي تكتبوا بروشانمون مي كاين اللي تكتبوا بيانتو. اتفقنا؟ الوغ تري بيانتو او بيان ابيانتو اراك قريبا، تري بيانتو اراك قريبا جدا. زعما من هنا بلاتي من هنا. تنتمنى ان هذه الفكره تكون واضحه وتكون دخلت لكم دماغ. وهاد لي زيكسبرسيون تنتمنى انكم تكونوا تعرفوهم كلهم. كاينين دي زيكسبرسيون كاينين فيكم اللي يكونوا عارفوا هاد لي زيكسبرسيون، كيف قلت لكم هذه غير الحلقه بحال الحلقه الاولى. اللي عجبكم راه غادي نزيدكم دوطخ اكسبرسيون باش كتغنيو الرصيد اللغوي والرصيد المعرفي ديالكم وتعرفوا. مي سيرتو بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل فاش يسمعوا شي فيلم ولا فاش يسمعوا شي حاجه اون فرونسي، سيرتو فاش يتفرج في شي حاجه تتكون نورمالمون بحال تنقولوا موجهه لهادو تيدويو بالفرنسيه، تيشوفوا بان شي حوايج عمرهم ما سمعهم. بحال مثلا تيقولوا شوي شوي، تيقول شوي سيغ، تيقول شنو هي هاد شوي، ما تيفهمهاش. الا كنتو باغيين هاد الكلمات كيفاش يتنطقوا باللغه الفرنسيه في الحياه ديالهم العاميه، في العاميه الفرنسيه، ندير لكم فيديو عليهم. هو السي الا كنتو باغيين الكلمات الدارجه باللغه الفرنسيه هما نبداو نديرهم لكم. غير قولوا لي شنو بغيتو اكزاكتومون الحوايج اللي نتوما محتاجينهم وان شاء الله نتعاونوا ونوريهم لكم. وكيف قلت لكم بالنسبه للناس اللي باغيين يقراو معايا انا ديجا وريتكم لا فيديو، مي بالنسبه للناس اللي ما عندهمش زعما باش يقدروا يقراو ولا شي، حتى لي فيديو في يوتيوب غادي يكونوا فيهم جميع الدروس وجميع المستويات باش كلشي ان شاء الله يستافد. واهم حاجه بالنسبه لي هي دعوه الخير. هذا ما كان معكم انت الى امل القاكم في فيديو جاي وفي دور جاي تنقول لكم السلام عليكم.